استلمنا النهارده الهيلثي فراير او الاير فراير اللي هي القلايه الهوائيه. ماركه السيف جات لنا من جروب الهنا للقلايات السيف. هنفتحها النهارده مع بعض ونجربها ونشوف تفاصيلها. دي الكرتونه بتاعتها زي ما احنا شايفين، بنفتحها مع بعض، وطبعا هي مرسوم عليها كل الاكلات لان هي المفروض ان هي متعدده الاستخدامات، لكن احنا هنشوف مع بعض استخداماتها المثلى هتبقى ازاي. القلايه دي سعه 9 لتر، ماركه السيف. زي ما قلنا ماركه السيف دي ماركه مشهوره جدا في الخليج، وماركه كويسه جدا، يعني كل المنتجات بتاعتها بتبقى منتجات محترمه. زي ما احنا شايفين ال9 لتر هي 1800 واط وسعتها 9 لتر، يعني تكفي حوالي 10 أفراد. هنفتحها دلوقتي مع بعض ونشوف مكوناتها من جوه قطعة قطعة، شهادة الضمان والكتالوج بتاعها. وبعد كده دي القلاية زي ما احنا شايفين، بيبقى الدرج بتاعها مقفول بالبلاستيك يمين وشمال. ده الملف الداخلي بتاع القلاية. الفكرة بتاعته عبارة عن ملف تسخين وراه مروحة معدنية بتضخ الهواء للحجرة بتاعة الأكل المغلقة، وبتسوي الأكل عن طريق الهواء السريع. ودي الإعدادات المسبقة البرمجة لأهم الأكلات زي اللحوم والبطاطس والدجاج، كل حاجة مكتوب عليها درجة الحرارة المناسبة بتاعتها والمدة اللي بتستلزمها عملية الطهي. هنفتح دلوقتي الدرج بتاع القلاية مع بعض ونشوف مكوناته ونشوف بنستخدمه إزاي. الدرج بتاع القلاية بتاعتنا هو عبارة عن الحجرة المغلقة اللي بيستوي فيها الأكل. هي طبعا بتكون مقفولة كويس جدا عشان الهواء بيمر جواها. دايما بنلاحظ إن هو بيكون متكون من جزئين، الجزء الأعلى اللي هي المصفى اللي احنا هنطلعها دلوقتي، ودي وظيفتها ان احنا بنرص فيها الاكل. وزي ما احنا شايفين هي مخرمه كده عشان تنزل الدهون في الحله اللي هي الحله الكبيره اللي احنا شايفينها قدامنا. ودي القطعه دي بتيجي مع القلايه. لو حبينا نعمل صنفين مختلفين بنقدر نقسم الحله نصين، نعمل حاجه هنا وحاجه هنا عشان ما يدخلوش على بعض. بيركبوا زي ما احنا شايفين بالطريقه دي. وبعد كده القلاية بتاعتنا بتشتغل طبعا هي تاتش ديجيتال. دي الشاشة بتاعتها بسيطة جدا، بنشغل زرار الباور ودي درجة الحرارة، بنعلي وبنوطي من هنا حسب طبعا كل حاجة بتاخد درجة حرارة قد ايه. والناحية التانية دي التايمر او الوقت، بنزود وبنقلل عدد الدقايق زي ما الوصفة بتلتزم معانا او بتاخد معانا تستلزم قد ايه وقت لغاية التحضير. وبعد ما بنخلص بندوس على زرار الباور تاني، بتدينا صورة المروحة اللي بتلف والنقطة الحمراء اللي في النص. كده هي المروحة شغالة بالسخان جوه. خلاص خلصت عملية الطهي، بنقفل المروحة. بتلف شوية كده لكن السخان بيقفل، وبتاخد لها حوالي 10 ثواني وبتفصل. هنجرب أول حاجة معانا البطاطس. احنا حطينا هنا شوية بطاطس كده وعملنا على البرنامج اللي احنا شايفينه قدامنا. البرنامج هنا بيديني 20 دقيقة. احنا ممكن بعد نص الوقت نفتح نبص كده على الحاجة، لان انا لاحظت ان هي قوية جدا وممكن الحاجة تستوي قبل الزمن كمان اللي هم محددينه. فنتابع الحاجة افضل لغاية لما نتعلم او نتعود نعرف كل حاجة بتاخد توقيت قد ايه بالظبط، وبعد كده الدنيا معانا هتبقى سهلة. هي خدت معايا تقريبا حوالي 15 دقيقة، وزي ما احنا شايفين طالعة مقرمشة ومتحمرة كويس جدا. انا اديتها تقريبا نص معلقة صغيرة من الزيت، يعني قلبت معاها نص معلقة صغيرة من الزيت عشان تديني اللون الاصفر الجميل من بره ده. طعمها على فكرة طعمها يعني 80-85% من نفس الطعم بتاع البطاطس المقلية. هنا بقى حطيت يعني ايه ميكس جريل. حطينا سجق وممبار وبرجر وبانيه. طبعا كل حاجه من دول ليها زمن تسويه مختلف. انا اتعمدت احطهم كلهم مع بعض وقلت هظبطهم على برنامج واحد، فليكن مثلا برنامج اللحمه على درجه حراره 160 لمده 20 دقيقه، واشوف بقى الحاجات اللي هتستوي مظبوط هتطلع عامله ازاي، ولو في حاجه نسيناها او خدت اكتر من الزمن المطلوب ممكن تبقى عامله ازاي، عشان اشوف برضو هي ممكن بتوصل الاكل لاي مدى، وبفوارق الطعم ما بين مثلا لو استوت كويس او استوت زياده عن اللزوم. زي ما احنا شايفين ده بعد مرور 20 دقيقة الممبار طلع لونه تحفة، متحمر كويس جدا ومستوي كويس جدا زي ما احنا شايفين. هو اللي يعني خد سوى زيادة شوية السجق، لكن ما حرقتش الأكل، وده اللي كان يهمني إن أنا أعرفه. الأكل من بره ممكن يكون شكله إغماء شوية، اللي هو خد زيادة في التسوية. زي ما احنا شايفين الممبار مستوي كويس جدا وطعمه جميل ومقرمش، وما تفرقوش خالص عن الممبار اللي بيتحمر. السجق بس هي الطبقة الخارجية اللي خدت لون غامق، لكن زي ما احنا شايفين من جوه زي الفل، وطعمه كان جميل جدا برضو، ما تفرقوش عن السجق المتحمر. البرجر نزل الدهون بتاعته كلها تحت، وطالع برضو مع ذلك مع انه نزل الدهون لكن طالع طري جدا وطعمه كويس. البانيه ده بانيه جاهز برضو، انا حبيت اجربها كده مع الحاجات اللي هي المصنعات بتبقى عامله ازاي. لقيتها على فكره مطلعه كويس جدا ومتقرمش زي ما يكون مقلي في الزيت، وطعمه هو نفس الطعم اللي بنجيبه بره. المفاجاه بقى كانت الحواوشي. يعني قلت طب احنا نحط بقى فيها حواوشي ونشوف هتعمل فيه ايه. حطينا رغيف الحواوشي، خد معانا بالظبط 12 دقيقة. بعد 12 دقيقة زي ما احنا شايفين
صفى كل تقريبا الدهون بتاعته او نسبة كبيرة جدا من الدهون بتاعته، ومع ذلك برضه فضل جوسي وطعمه حلو ومستوي كويس جدا ومقرمش، وما فرقش كتير عن اللي معمول في الفرن، بل بالعكس كان صحي اكتر لان نسبة الدهون اللي فيه كانت اقل. احنا جربنا فيها شوية حاجات كتير تاني لكن ما حبيناش نطول الفيديو عليكم، وهقول لكم باختصار تجربتي كانت عبارة عن ايه، وانطباعي الشخصي عنها كان ايه. الحقيقة هي جهاز مصمم إن هي تكون متعددة الاستخدامات، يعني تنفع للقلي وللشوي وللطهي وللطبخ وللخبز ولكل حاجة، يعني أي حاجة هنعملها فيها مش هتقول لنا لأ، ولكن عشان نحافظ على الجهاز بتاعنا وعشان نستخدمه الاستخدام الأمثل وعشان كمان يعيش معانا أكتر، أنا شايف إن إحنا نستخدم معاه الأكلات اللي بتستخدم عملية القلي العميق، اللي هي الأكلات اللي بتستخدم زيت كتير، زي البطاطس، زي البدنجان، زي البانيه، أي حاجة بتستخدم زيت كتير. أنا شايف إن الآلية دي مناسبة جدا ليها. تاني حاجة الحاجات اللي ممكن يكون فيها دهون وعايزينها مثلا نسبة الدهون اللي فيها تقل، زي مثلا الحواوشي ضربنا بيه مثال النهاردة. لكن لو اعتمدنا عليها بقى في الخبز والكيك وحاجات كتيرة قوي، الجهاز يعني أولا هو مش مصمم خصيصا لده، يعني هو احنا كده بنحاول نعمل فيه كل حاجة. انا بشوف ناس بتجرب تعمل فيها كل حاجة وبيقولوا لا الاكل ما بيطلعش حلو ومش مظبوط وطعمه ما هو طبيعي مش هيبقى طعمه زي الطبيعي اللي بيتعمل في البوتاجاز وفي الفرن، كل حاجة ليها طريقة طهي. دي جهاز مصمم او مخصص ان هو يكون جهاز صحي، يعني بيقلل نسبة الزيوت وبيقلل نسبة الدهون. بيستخدموه الناس اللي عايزين يعملوا حمية غذائية، الناس اللي عايزة تحافظ على صحتها ومش عايزة تاكل حاجات ضار او يبقى فيه حاجات دهون بنسبة كبيرة في الاكل بتاعها، فهو ليه استخدامات محددة. وكمان عشان ما نستهلكش الجهاز بدري ويخلص مننا بدري، وكمان برضو عشان نقلل من استهلاك الكهرباء. طيب الناس اللي بتقول ان الاكل فيها طعمه الى حد ما بيبقاش زي الاكل الطبيعي، انا انصحكم بحاجة بسيطة جدا. عايزين تقربوا الطعم للطعم اللي انتم متعودين عليه، ضيفوا نسبة بسيطة جدا من الزيت، يعني مثلا هتحمروا مثلا نص كيلو بطاطس، حطوا معاه معلقة صغيرة من الزيت وقلبوها فيه. ده هيديله الى حد ما الطعم هيبقى قريب جدا من الطعم بتاع البطاطس اللي احنا بناكلها. وكذلك بقى اي حاجة عايزين تطبخوها فيها ادوها سنة صغيرة من المادة الدهنية، حاجة كده في القليل يعني، وهي في النهاية بتاخد الزيت ده وبتاخد اي دهون وبتصفيها كمان وبتنزلها من المصفى بتاعتها في الحلة الداخلية. الحلتين بتوعها طبعا من مادة التeflon او محطوط عليهم طبقة من التeflon عشان منع الالتصاق ما بيلزقش فيهم الحاجة. برضو ينصح ان احنا ندهنها كده رشة زيت صغيرة، لو هنحط فيها مثلا فراخ هنحط فيها اي نوع من اللحوم عشان برضو الحاجة ما تلزقش ويبقى ضمان اكتر. بشكل عام هي كويسة جدا للناس اللي محتاجينها، يعني لو حضرتك محتاجها واسلوب حياتك عاوز تعتمد عليها، بتعمل حمية غذائية، عايز توفر في الزيت، عايز تاكل اكل بنظام معين، هي مفيدة جدا وممتازة جدا. وكمان القلاية دي تحديدا قلاية ماركة السيف، بصراحة خامتها كويسة وعجبتني، وهي قلاية قوية جدا. انا ما كنتش متخيل ان القوة بتاعة الحرارة بتاعتها والهيتر بتاعها بالقوة دي. كمان المروحة بتاعتها قوية جدا، بتضغط الهواء بشكل كويس، التوزيع بتاعه كويس جدا جوه الحلة، العزل بتاعها كويس، وبشكل عام الخامات والفينش بتاع الجهاز جيدة جدا، وتعتبر قيمة مقابل سعر. وهي طبعا موجودة على جروب الهنا للقلايات السيف، هسيب لكم الرابط بتاع الجروب أسفل الفيديو، اللي عاوز يطلبها طبعا هيتواصل معاهم وهم إن شاء الله هيوصلها لكم في أقرب وقت. اكتبوا لنا بقى في التعليقات لو حابين إن احنا نجرب فيها وصفات معينة، حاجات معينة عايزين تظبطوها فيها وما ظبطتش معاكم، هنحاول مع بعض نطلع منها حاجات كتيرة جدا. هنتظر إن شاء الله آرائكم وتعليقاتكم، وإن شاء الله انتظرونا في فيديو جديد على قناتكم، قناة شيف محمد شحاتة، مع ألف مليون سلامة.